العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وخير الأمور عبادتها، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبه قال حدثنا العلامة الجليل والفهامة النبي الجامع المنقول والمعقول، أستاذ الفضلاء والسلبناء، رئيس الكمناء، صفوة الصلحاء، صاحب البصيرة التامة والملكة الراسخة، صدر الأفاضل وفخر الأماثل، البحر الزاخر والحلم الماهر، قدوة العارفين وعمدة المحدثين، سماحة الشيخ مولانا ومقتدانا القارئ والمقرئ محمد واصف العثماني القاسمي، أدام الله تلاله علينا، وكثر الله امثاله فينا، وزاد في علمه وعمره، ومتعنا وجميع المسلمين بقلوبه وعلومه، آمين يا رب العالمين. أنه قال: حدثنا الشيخ محمد أسلم القاسمي قال حدثنا الشيخ جليل أحمد الكيراني قال حدثنا الشيخ العلامة والمرشع الكشميري قال حدثنا الشيخ شيخ الهند محمود الحسن البيرولي قال حدثنا الشيخ قاسم العلوم والخيرات محمد قاسم النانوطبي قال حدثنا الشيخ عبد الحميد المجددي قال حدثنا الشيخ محمد إسحاق الدهلوي قال حدثنا الشيخ عبد العزيز الدهلوي قال حدثنا الشيخ ولي الله بن عبد الرحيم الدهلوي قال حدثنا الشيخ أبو طاهر الكردي قال حدثنا الشيخ إبراهيم الكردي قال حدثنا الشيخ سلطان المساحي قال حدثنا الشيخ شهاب الدين أحمد بن خليل السبكي قال حدثنا الشيخ زين الدين محمد الغيثي قال حدثنا الشيخ زين الدين سكري بن محمد الأنصاري قال حدثنا الشيخ عز الدين عبد الرحيم بن محمد بن الفرات القاهلي الحنفي قال حدثنا الشيخ عمر بن أبي الحسن المراغي قال حدثنا الشيخ فخر الدين بن البخاري قال حدثنا عمر بن الرشدي البغدادي قال حدثنا الشيخ أبو الفتح عبد الملك بن عبد الله بن أبي سهل الكروخي هو صاحب نسخة الترمذي وهو عن القاضي أبي عامر محمود بن القاسم بن محمد الأسدي قال الكروخي وأخبرنا الشيخ أبو نصر عبد العزيز الترياقي والشيخ أبو بكر أحمد بن عبد الصمد بن أبي الفضل بن أبي حامد الغوردي وهم عن الشيخ أبي محمد عن الجبار بن محمد بن عبد الله أبي الجراحي المروزي عن الشيخ أبي الناس محمد بن محبوب المحبوبي المروزي وهو عن صاحب الكتاب أبي عيسى محمد بن عيسى بن ثورة بن موسى الترمذي رحمه الله تعالى قال حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن قال أخبرنا معل بن سعد قال حدثنا عبد العزيز بن المختار قال حدثنا ثابت عن أنس رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من رآني في المنام فقد رآني فإن الشيطان لا يتخيل بي. قال: ورؤيا المؤمن جزء من 46 جزءا من النبوة. وبه قال حدثنا محمد بن علي قال سمعت أبي يقول قال عبد الله بن المبارك: إذا ابتليت بالقضاء فعليك بالأسر. وبه قال حدثنا محمد بن علي قال حدثنا النصر قال أخبرنا ابن عوف عن ابن سيرين قال: هذا الحديث دين فانظروا عمن تأخذون دينكم.